السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح الفل، صباح الورد والياسمين. واش احوالكم؟ واش اخباركم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس، وان شاء الله كامل صحتكم راهي مليحة. انا راني بخير، راني مليحة الحمد لله يا ربي. بسم الله بديت وعلى النبي صليت بهذا الفيديو جيت عليه افضل الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. جمعه مباركة. ما تنسوش البنات في هذا النهار المميز، ما تنسوش الاستغفار، ما تنسوش الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والدعاء لعلها تكون ساعة استجابة. نتمنى من ربي سبحانه في هذا النهار اللي راه مريض ربي يشافيه، واللي راه مغبون ربي يفرج عليه، واللي مات ربي يرحمه ربي يغفر له ربي يجعله من اهل الجنة ان شاء الله يا رب العالمين. جبت لكم هذا الفيديو الخفيف الظريف، راح ن partager معكم ال journée تاعي تاع نهار الجمعة كيفاش فاتت. اللي عجبها la vidéo ما تنسانيش بال j'aime، ما تنسانيش ب commentaire شباب كيما هي. ونرحب بكامل المشاركات اللي دخلوا عندي للقناة جدد، نقول لكم مرحبا بكم حبايبي، شرفتوني ونورتوني، والقناة قناتكم. بسم الله على بركة الله. كما شفتوا البنات بديت لكم la vidéo باذان الفجر، الله الله مع الصباح. كنت قمت وصليت وقريت شوية تاع قران ورجعت لبلاصتي رقدت، ومن بعد نضت مع الصباح bien sûr. كما راكم تشوفوا هذا هو الروتين اللي انا نطبقه كل جمعه. عندي هذاك التنظيف العميق اللي ما ن partager ه معاكم، يعني البشرة تاعي باش تكون la peau تاعي كيف ال bébé. bien sûr التقشير والغسول، ما ننسوش نقو ثاني سنان الله الله. وكي تكملوا يعني تغسلوا وجوهكم ديروا ماء الورد ولا المرطب، وشليت فمي بهذاك الغسول اللي راح يقضي على كامل البكتيريا في الفم تاعكم ويخلي لكم الريحة تاعكم ما شاء الله. ومن بعد رحت للكوزين هكا باش نفتح ال tuyau تاع راس الله الله بقهوه حليب اللي ما نستغناش عليها، que ce soit صباح ولا عشية. شربتها بحبيبه تاع كرواسو. ومن بعد كيما موالفه toujours نروحو كل جمعه للمقبره عند ابي، هم السابقون ونحن اللاحقون، ربي يرحمهم وربي يغفر لهم وربي ينعمهم وربي يجعلهم من اهل الجنة ان شاء الله يا ربي العالمين. رحنا قرينا له شوية تاع قران ودعينا له بالرحمة والمغفرة. ومن بعد كي رجعنا للدار كيما راكم تشوفوا لقيت واحد شوية تاع القضيان يستنى فيا هكا باش نخملو. خملتو في هذو السلال اللي راكم تشوفوا فيهم بزاف بزاف شابين، راح يخلي لكم الفريجيدير تاعكم بزاف مرتب ومنظم وكل حاجة في بلاصتها، ما يوليش كامل مغنجق. يعني تقدروا ديروا فيهم خضرة، تقدروا ديروهم فاكهة، تقدروا ديروا فيهم كيما انا ندير فيهم هكا يعني ياوخت ولا كش حاجة، même si que تقدروا ديروا فيهم مواد التنظيف، تقدروا ديروا فيهم صوالح تاع هكا cosmétique في الدوش، يعني الشيء اللي بان لكم. المهم يعني الدرج تاعكم ولا اي بلاصة راكم حابين ديروا فيها صوالحكم تكون بزاف بزاف مرتبه. هذوك الصوالح تاع الفريجيدير كنت خملتهم درتهم في السل حطيتهم de côté. وهذا القضيان تاع بو خفيف راكم تعرفوا رانا في الصيف وكامل قضيان تاع كل سيمانه، يعني في الشتاء وكامل نقضوا هذاك القضيان تاع الشهر وكامل، mais دروك في الصيف راكم تعرفوا يعني كل يوم حاجة جديدة، كل يوم ناكلوا حاجة جديدة، كل يوم هكا حاجة خفيفة وكامل، ماشي كيما في الشتاء هكا ناكلوا صوالح ثقال راكم تعرفوا. هذا هو القضيان تاع الصيف. عندكم فلفله، الباذنجان، هذا هو القضيان يعني عندي وعندكم عفوا. بلا ما ننساو يعني هذا القضيان الشخصي مش تاعهم هذا الشخصي، هذا تاع التشيرات تاع في الليل من يطيح عليك الجوع ولا تبغي تسقطي ولا هكا تروحي تدي حاجة تاكليها. bien sûr هذو فاني ثاني كنت خملتهم حطيتهم ثاني على جهة، راكم تعرفوا السقاطه وكامل. بعد ما خملت يعني كامل صوالحي وفرستهم وكامل، ثاني رحت للكوزينه. راكم تعرفوا في الليل كنا نقول حاله نفحفحوا الله الله الكوزينة، نغسلوا هذوك الماعن وكامل. الصباح كي تصبح الحالة نقية ما علينا غير نرتبوا. هذا مكان انا كنت نخمل في الماعن تاع الحشا تاع ليلة من قبل، يعني حاجة تاع بو خفيف. خملت كامل الماعن، وهذه السليله اللي عندك عندي ولا عندكم toujours لا تقعد مرتبه، دائما مخلطه، دائما مغرف صغيرة تصيبوها الفوق، مغرف كبيرة تصيبوها لتحت، دائما انا جني وجنها حتى نرتبها باش يرتاح خاطري. كما راكم تشوفوا كنت نخمل فيها، حطيت يعني كل حاجة، المغارف كبار وحدهم، صغار وحدهم، المواس، المغارف اللي المغارف هذوك الكبار اللي نطيب بيهم. من بعد رحت درت نشيشيفه خفيفة بصاني بالله الله في كامل الشنابر. وهنا حان وقت الغسيل. هاد la boîte البنات anticalcaire اللي كنت partagé تها معكم في la vidéo اللي فات، كيما رحت لل supérette وقضيتو كامل، بزاف بزاف شابه، راح تقضي على كامل les calcaires في الماشينات تاعكم، يعني يولي الغسيل بزاف شباب، حوايجكم يولوا يريحوا، même هذاك ال tuyau تاع الماشينه وكامل، يعني للغسيل وهذاك الماء يولي يفوت direct. كل ما يعني تغسلوا حوايجكم قيسوا هكا زوج حبات ولا هكا حبه في هذاك القجر هذاك الصغير اللي نديروا فيه liquide، وخلوها يعني تدور معاهم. نحيتهم ونشرتهم كما شفتوا. وهنا رحت للفطور. هنا بالنسبة للفطور الجمعة، على بالي كامل الناس ديروا طعام، وحنا يعني كل جمعه نبدلوا شوية، كل خطره واش نديروا، خطره نديروا طعام، خطره سردين، كل خطره وكيفاه. هذا الخطرة بغيت نبدل شوية، درت هذا السردين حبه على حبه، كانت الام تاعي دارتو، انا برك نقيتو، نحيت له هذاك الشوك وكامل، غسلته، درت له شوية تاع الملح، شوية تاع الحرور، وحطيته de côté. وهي جات صنعت هذيك الدرسه grave بنينه، même هي يعني معلومة دخلتها لي في راسي، كي ما يكونش عندكم هذوك الحشاوش والثوم وكامل، ديروا شوية تاع طوماطيش تاع مصبره، وزيدوا لها شوية طماطم تاع الحب مسكرفجه، وشوية تاع الثوم bien sûr اذا عندكم، شوية تاع الملح، شوية تاع الحرور. هذه درسه تاع الزربه، وكانت عمرتهم كامل حبه على حبه في شوية تاع الفرينة bien sûr. التدبيره الاولى هي هذاك الشوك تاع السردين، ديروه في القرعة وبلعوا عليه، راح تتهناو كامل من الريحة تاع السردين. التدبيره الثانية انه ديروا الفرينة تاع السردين تاعكم في ال sachet هكا باش ما تخسروش الفرينة بزاف. بعد ما قليناه صنعت ثاني الشلاضه وحطينا فطرنا كما راكم تشوفوا. شهية طيبة للجميع.